منو هذا؟ ابو سلمان، ابو سلمان وقتها يا ابو سلمان باكر. الو، هلا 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 ابو سلمان، شلونك؟ الحمد لله، انت شلونك؟ زين ان شاء الله. لا لا، شنو وقت مو مناسب؟ لا لا، كل الوقت الك. ايه، شلونك بعد؟ زين، الله يسلمك. على ذيك الشغلة بعدين انا افهمك بيها. ايه، بعدين افهمك بيها. انا هم مشتاق لك والله. بدك تخابرني باي وقت؟ ايه، لا، باي وقت، باي وقت. يلا بعدين، يلا الله يلا. وقتها يا ابو سلمان. الو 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 ابو فانوس، وانا اقول لك كل الوقت اليك، مو حتى الباچة وكلت توها مصبوبه باچة وقتها هذا تانوني.